مؤتمر هام جدا، لأن العنوان هو يعني متطلبات المرحلة الحالية والجمهورية الجديدة، إن احنا بنتكلم على الابتكار. فالابتكار دي تعتبر من أساسيات التعليم العالي في مصر، ومن أساسيات التربية والتعليم كمان، واكتشاف المبتكرين، وإن احنا نهيئ لهم الظروف المناسبة إن هم يكملوا ويوصلوا للي احنا عايزينه. سيادة الرئيس وجه ان محتاجين 1% مبتكرين. يعني لو بنقول ان احنا في عندنا ما بين 3.5 ل 4 مليون بيتعلموا في الجامعات وفي التعليم العالي، يعني حوالي 35,000 مبتكر. ده مش رقم كبير. ان احنا ازاي نكتشفهم، ازاي ندعمهم، دي مسألة مهمة جدا. ده شغل الشاغل للمجلس الأعلى للجامعات ووزارة التعليم العالي. الموضوع الثاني والعنوان الثاني او مكمل العنوان هو الذكاء الاصطناعي. طبعا كلنا عايشين ثورة الذكاء الاصطناعي، هتوصل لفين، هتروح لفين، احنا واقفين فين منها، التحديات ايه علشان نمتلك ادواته، البنية الالكترونية بتاعتنا. دي مسألة مهمة جدا، وده اللي شغالين عليه، وده اللي انا طلبته من المؤتمر، يبقى توصيات جادة وملزمة علشان نحقق الهدفين دول. احنا تطوير الجامعة ان احنا في كلمتين بساط ان احنا نتحول من جامعة من الجيل الاول للجيل الرابع بس. ده طبعا ده كلمتين بساط، بس شغلهم كتير جدا واحتياجاتها كتيرة جدا، وان انت تغير فلسفة من نظام التعلم للتعليم بكل ادواته بكل استعداداته. جامعة من الجيل الرابع كل الناس عارفة يعني ايه جامعة من الجيل الرابع، بمعايير حديثة بمواصفات حديثة، وانت جامعة مبنية من الجامعات الجيل الاول. فهي دي الاستراتيجية بتاعتنا، ان احنا نوصل لده. محتاجين بنية إلكترونية كويسة، محتاجين تدريب وتأهيل، محتاجين تغيير نظام تعليم من التعليم للتعلم، محتاجين ان احنا نعلي كفاءة التجهيزات بتاعتنا، حاجات كتيرة قوي يعني. فدي الهدف بتاعنا في الآخر، للوصول لجودة تعليم حقيقي. هو الابتكار طبعا لو انت تحولت من نظام التعليم للتعلم، هيبقى دي البداية الحقيقية للابتكار، ان الطالب يوصل للمعلومات بتاعته من مصادر مختلفة وليس مصدر واحد، ان الطالب يشتغل على نفسه بشكل جدي اكتر، ان الطالب يبقى بينتمي لشق التفاعليه في التعليم مع اعضاء التدريس ولاء المعاونه، ان الطالب يشتغل على منظومه البحث العلمي ودعمه والكلام ده كله. دي مهمه جدا. رياده الاعمال بكل مفرداتها بكل عناصرها، انت هتوصل وتحقق الابتكار اللي احنا عايزينه. التعليم الفني ده موجود عندنا في برامج التعليم التبادلي، سواء في السياحه والفنادق او في كليه في جامعه التكنولوجيه، الجامعه التكنولوجيه الدوليه بتاعتنا. جامعة حلوان النهارده بترحب بيكم في هذا الملتقى وهذا الحدث الكبير والعظيم الجلل، وخاصة كلية التربية اللي النهارده في الحقيقة بتتبع سياسة الدولة في المؤتمر بتاعها. فهي بتنتهج السياسة اللي دعا إليها الرئيس السيسي، التنمية المستدامة في 2030. احنا النهارده بنعمل مؤتمر في الحقيقة له وقع كبير جدا بإذن الله للمعلم وللعملية التعليمية، الابتكار والاستدامة والذكاء الاصطناعي. كلية التربية من الكليات التي تعد في حقيقة جزء أصيل من الدولة المصرية. كلية التربية هي المنوط بها إعداد المعلم اللي بيطلع لي طالب الطب، اللي بيطلع لي الطبيب، اللي بيطلع لي
المحامي، اللي بيطلع لي القاضي، اللي بيطلع لي المدرس. كلية التربية هي الكلية المنوط بها العملية التعليمية الأساسية. فالنهاردة احنا لما نتبع التنمية، نتبع التنمية ونتكلم عن الاستدامة ونتكلم عن الابتكار اللي هو أساس تقدم أي دولة في العالم، هو الابتكار. النهاردة الحقيقة في المؤتمر بتاعنا بندعو إلى كل هذه الأشياء الجميلة: الابتكار، التنمية، الذكاء الاصطناعي، الاستدامة. نحن جزء من الدولة المصرية، جزء من السياسة الدولية، وجزء من المنظومة المصرية. جامعة حلوان في الحقيقة هي رائدة في كثير من المجالات. كلية التربية دائما تتجه نحو كل جديد. فالنهاردة يسعدنا ويشرفنا ان انتم تبقوا معنا في هذا الحدث. فهو مؤتمر دولي له الكثير والكثير ان شاء الله في العملية التعليمية للباحثين وللمعلمين وفي المنظومة التعليمية كلها. نتمنى طبعا انه ان شاء الله باذن الله يحوز على القبول. في الحقيقة كلية التربية من الكليات اللي بتتميز بأقسام متعددة. أنا عندي قسم تكنولوجيا التعليم، وده بيتناسب مع الثورة في الذكاء الاصطناعي. عندي قسم اسمه قسم التربية الخاصة، وهو القسم المنوط به الاهتمام بذوي الاحتياجات الخاصة. ولعل رئيس السيسي دعا مرات عديدة في لقاءاته وفي خطاباته بالاهتمام بذوي الاحتياجات الخاصة وذوي الهمم، وضرورة إعدادهم وضرورة تقديم كافة الخدمات اللي تساعدهم على الاندماج داخل المجتمع. واحنا في الحقيقة قسم التربية الخاصة بيقدم الكثير جدا من الخدمات، ولا سيما مقرر الدمج الذي يساعد على توعية المجتمع الخارجي بذوي الهمم، قدراتهم، احتياجاتهم، وتأهيل الطالب الجامعي لكيفية التعامل مع هذه الفئة. كلية التربية كمان فيها قسم المناهج، وهو القسم المنوط بتطوير المناهج، ويمكن ده اللي خلى المؤتمر بتاعنا برضو في الابتكار. فاحنا مش واقفين عند المناهج التقليدية وطرق التدريس العادية، بالعكس احنا النهاردة بنسعى إلى كل جديد، مواكبة العالم كله في طرق الإعداد للمناهج التعليمية، طرق التدريس. عندي كمان قسم الصحة النفسية، وهو القسم المنوط بالاهتمام بصحة الطالب، صحة المعلم، صحة الأستاذ الجامعي. بل أنا عندي مركز من المراكز الهامة جدا، هو مركز الإرشاد النفسي الذي يقدم الخدمات الكثيرة لداخل المجتمع الجامعي وخارجه أيضا. عندي كمان في قسم أصول التربية وقسم الإدارة. عندي قسمين من أهم الأقسام اللي بيساعدوا على إعداد المعلم وإعداد الكوادر القيادية على مستوى الجامعة وعلى مستوى الخارج كمان. في الحقيقة كلية التربية دي منظومة متكاملة تسعى لإعداد الكثير والكثير من الخدمات ومن المؤهلين علميا وأكاديميا ليستطيعوا بالفعل إن هم يقودوا المجتمع في الخارج. ولعل المؤتمر بتاعنا ده في الحقيقة هو مؤتمر طفرة من الطفرات، لأنه بيتكلم عن حاجات استشرافية نحو الابتكار ونحو الاستدامة، نحو الذكاء الاصطناعي في العملية التعليمية. العملية التعليمية كلها من إعداد المناهج ومن طرق التدريس ومن إعداد الطالب نفسيا واجتماعيا وتكنولوجيا. في الحقيقة المؤتمر نفسه بعنوانه هو بيتناول كافة الجوانب التي تمس أو التي تحوط بالإنسان: الجانب الاجتماعي والجانب العقلي والجانب المعرفي والجانب الأكاديمي. المؤتمر مش مؤتمر عادي، هو بيلمس كافة الجوانب. أتكلم عن مؤتمر كلية التربية جامعة حلوان. هو مؤتمر بيربط بين 3 محاور أساسية: الابتكار المستدام والذكاء الاصطناعي في آفاق وتطوير التعليم، وتطوير التعليم، آفاق جديدة في تطوير التعليم. احنا عملنا المؤتمر ده بحيث ان احنا نقول ايه الجديد اللي هيستفاد منه التعليم في المدارس. يهمنا قوي ان المعلم بتاع كلية التربية
يبقى مبتكر وفي نفس الوقت رابط شغله بالذكاء الاصطناعي، لان هي دي متطلبات التعليم دلوقتي. مش المعلم التقليدي، مش المعلم اللي بيشتغل زي زمان بالسبوره والتلقين. طبعا احنا ما نقدرش نغفل عن دورهم، لان هم بس ده كانت مرحله من المراحل. دلوقتي الاي اي احنا بنعلم طلابنا ازاي يستخدموا الاي اي في ان هم يعلموا الاطفال في المدارس ازاي يستخدموا الابتكار، ويعلموا الاطفال في المدارس ازاي الابتكار. واحنا هنا في المؤتمر جايبين مجموعه من المدارس بالطلاب بتوعها اللي هم ابتكروا وابدعوا وجابوا نماذج ابتكار وربطوها بالاي اي. عندنا دبلومه في الكليه، دبلومه ستيم، فيها مجموعه كبيره قوي من الابتكارات، ودبلوم وقسم تربيه الطفوله المبكره برضو جايب مجموعه من الابتكارات والابداعات اللي عاملينها الطلاب عشان تبقى هي دي اللي وفقا لعنوان المؤتمر. احنا في خدمه المجتمع بنحاول ان احنا نربط طلابنا بالمجتمع الخارجي. احنا عاملين مجموعه كبيره من البروتوكولات مع مجموعه كبيره من المدارس اللي بنعمل معاها انشطه وتدريب، دورات تدريبيه لمعلمينها ودورات تدريبيه لطلابها. بالاضافه طبعا ان احنا عندنا الطلاب تبع وكاله التعليم، والطلاب بينزلوا يتدربوا تربيه عمليه في المدارس وفقا للائحه الجديده لكليه التربيه. هينزلوا سنه كامله تدريب وعمل مشروعات وابتكار. لو سالتك انت مصري تقول ايه تقول لي مصري ابن مصري وابن مصر الله عليه. قولها بأعلى صوت وارفع راسك لفوق، قولها بأعلى صوت وارفع راسك لفوق. أنا مصري وأبويا مصري بسماري ولوني مصري، أنا مصري وأبويا مصري وبخفة دمي مصري، وكل مصر الله عليه، وكل مصر الله عليه، وكل مصر الله عليه. ملوك الجدعنة ودي حاجة في طبعهم وعشقهم أنا وأتمنى حبهم. ملوك الجدعنة ودي حاجة في طبعهم وعشقهم أنا وأتمنى حبهم. شربت مني لها مصر وقلبي حنلها مصر، وقلت أغني لها غنوة محبة وفخر. المؤتمر بيتكلم على الابتكار المستدام والذكاء الاصطناعي. الاثنين بيمثلوا نقلة نوعية في القطاع التعليم وفي الرؤية المجتمعية وخطة الدولة المستقبلية. الابتكار المستدام هو أحد الأبعاد الرئيسية لخطة الدولة 2030. المؤتمر بياخد وجهة نظر مختلفة أو جديدة ورؤية متنوعة ومتطورة عن منظور التعليم بشكل مستدام في ظل تطبيقات الذكاء الاصطناعي. الذكاء الاصطناعي دلوقتي بيمثل نقلة نوعية، هو الثورة الصناعية الخامسة الموجودة. بيعد من أحد الابتكارات والإبداعات اللي المفروض نستخدمها زي الاستخدامات الموجودة في كافة قطاعات المجتمع. دخول الذكاء الاصطناعي التعليم هيعمل نقلة نوعية وغير عادية وغير طبيعية في كل مجالات التعليم في جمهورية مصر العربية. مصر جاية، مصر جاية، مش ضعيفة لا عافية، عشت فيها وسكنة فيا. مصر جاية، مصر جاية، بالإيدين المصراوية، شايلة كل الخير معاها، املى كل الدنيا دي. مصر جاية، مصر جاية،
مصر جاية مصر جاية مش فقيرة لا غنية، بالحبايب والقرايب والحكاوي والغناوي والمصانع والمدارس واللي زارع واللي حارس. هي أحلى صورة لينا هي. مصر جاية مصر جاية مش حزينة لا هانية، حلم قد الدنيا دي. مصر جاية مصر جاية واللي معايا وقولها ليا، واللي حاولوا يضيعوها هم راحوا باقية هي. مصر جاية مصر جاية مصر جاية مصر جاية مش فقيرة لا غنية، بالحبايب والقرايب والحكاوي والغناوي والمصانع والمدارس واللي زارع واللي حارس. هي أحلى صورة لينا هي. هي النهارده هو يوم يعني انا شايفه ان هو يوم حافل جدا، لان احنا النهارده بنشهد المؤتمر العلمي الدولي ال 22 اللي بتنظمه كليه التربيه جامعه حلوان. والحقيقه انه الموضوعات اللي بيدرسها المؤتمر وبيناقشها موضوعات هي احدث موضوعات يمكن في قطاع التعليم. بنتكلم على ابتكار المستدام، بنتكلم على ذكاء اصطناعي، بنتكلم على طبعا تنميه مستدامه. والحقيقه انه التوجه ان عمليه التعليم طبعا احنا بنبني بيها مواطن صالح، مواطن عنده خلفيه ثقافيه بمجتمعه، ومواطن عنده انتماء، كل الامور دي طبعا لا خلاف عليها وهي ذات اولويه كبيره جدا. لكن احنا ايضا بنتكلم على فكره الابتكار وازاي ان احنا نحول الافكار الجديده الى منتجات تدعم الاقتصاد المصري، وده ان شاء الله يحقق تنميه اقتصاديه للدوله. وطبعا بيجي المؤتمر ده في اطار استراتيجيه الدوله الخاصه بالابتكار، واستراتيجيه طبعا وزاره التعليم العالي والبحث العلمي. والحقيقه احنا هنلاقي ان المؤتمر يعني يمكن احنا مثلا في تعاون مع بعض المدارس في حته الابتكار ورياده الاعمال. هنلاقي ان المؤتمر بيعرض لحاضنه اديو تالنت اللي انا بشرف ان انا نائب مدير الحاضنه، والتعاون الحقيقه بين الاكاديميا وبين سوق العمل اللي هو في المدارس. الحقيقه دي هدف مهم جدا عندنا، ان احنا نفل الجاب وان احنا مش منعزلين عن احتياجات المدارس واحتياجات قطاع التعليم. دي كلها امور الحقيقه ليها اولويات. الذكاء الاصطناعي طبعا لا خلاف عليه ان هو اصبح اولويه دوليه في التعليم وتطبيقاته المختلفه، واحنا مش ممكن ان احنا نفضل بعيد عن الامور دي لغايه دلوقتي.